حبايبي طلاب تالتة اعدادي، ازيكم عاملين ايه؟ معاكم دكتور نادين علاء، ساينس اند كيمستري تيتشر. وحشتوني جدا. انا جايه لكم بصور لكم الفيديو ده قبل العيد بيومين بالظبط. طبعا انا عارفه ان الذاكره بتاعتنا دلوقتي مش موجوده، عامله زي البطاريه الخلصانه، بس احنا مع بعض وما تقلقوش هنشحنها. النهارده الليسون بتاعنا تحفه، جميل جدا جدا وقصير. يعني انا مش عايزه اقول عليه ليسون، جميل وسهل وبسيط، وهنبسطه اكتر مع بعض، وتقدروا تقولوا ان دي العيديه بتاعت العيد بتاعتنا. يلا بينا نشوف مع بعض الليسون الجميل ده، وهنبسطه جدا وما تتوهوش معايا. وطبعا كل سنه وانتم طيبين، رمضان قرب يخلص والعيد داخل علينا، عايزين ننبسط، ويا رب كل ايامنا يا رب طبعا تبقى عيد ونفرح كلنا. يلا بينا نبدا الليسون بتاعنا. طيب يا حبايبي، قبل ما ابدا الدرس بتاعي النهارده انا عايزه بس اشرح حاجه صغيره جالي عليها كومنت زميلنا مش فاهمها وعايزين نفهمها له. بصوا يا حبايبي، احنا المره اللي فاتت اتكلمنا على حاجه اسمها اومز لو. طيب اومز لو ده كان ايه حكايته؟ كان عايز يعمل ريليشن ما بين البوتنشال ديفرنس والالكتريك كارنت انتنسي. طيب كان عايز يعرف ايه الريليشن اللي ما بينهم، هل هم ما بينهم دايركت ريليشن شيب ولا ما بينهم انفرس ريليشن شيب. راح قايل لنا ايه؟ راح قايل او عمل قانون وسميته اومز لو. قانون IVR ده التريانجل اوف الاومز لو. طيب طلعنا منه بايه؟ طلعنا منه ان ال V directly proportional مع ال I، يعني كل ما الكرنت انتنسيتي بتاعي هيزيد البوتنشال ديفرنس هو كمان هيزيد. الاتنين directly proportional relationship. اثبتنا ان الاتنين ليهم علاقة طردية مع بعض، يعني الاتنين بيعلوا مع بعض وبيقلوا مع بعض. طب هنا تعالوا نشوف ال R equal ايه؟ ال R بتاعتي equal ال V على ال I. يعني معنى كده ان ال R directly relationship مع ال V وال R inversely مع ال I. طيب ال R directly relationship مع ال V at constant I، والاي بتاعتي ثابته، يعني الكرنت انتنسيتي ثابته، يعني كميه الكهرباء اللي هتمشي في السلك بتاعي ثابته. يبقى احنا من اومز لو طلعنا ايه؟ قلنا ان الفي بتاعتي دايركتلي بروبورشنال مع مين؟ مع الاي. طيب وقلنا ان الار دايركتلي بروبورشنال مع الفي، وفي نفس الوقت الار انفرسلي بروبورشنال مع الاي. طيب سؤال زميلنا هنا كان ايه؟ قال لي يا ميس هو انت مش قلتي ان الفي بتزيد والاي معاها بتزيد، او الاي بتزيد فالفي معاها بتزيد؟ قلت له اه. يعني الاثنين دايركت؟ قلت له اه. قال لي طب بما ان الفي والاي عندهم دايركت ريليشن شيب، طيب ازاي الار دايركت مع الفي مع ان الفي والاي صحاب؟ يعني ازاي الار دايركت مع الفي والار انفرس مع الاي؟ هو كان عايز يقول ان الار كمان انفرسلي مع الفي. بما ان الفي والاي صحاب، يبقى بما ان هي انفرس مع الاي يبقى هي كمان انفرس مع مين؟ مع الفي. طيب انا هنا عايزه اشرحها بمثال بسيط. لو انا اعتبرت الكهرباء بتاعتي زي مين؟ الكهرباء زي الميه جوه ماسوره. ماسوره ايه؟ ماسوره ميه. يبقى الكهرباء هنعتبرها ميه جوه ماسوره، بتمشي جوه ماسوره. طب انت هتعملي ايه؟ هقول لك دلوقتي. هعتبر ان الاي بتاعتي دي زي كميه الكهرباء اللي كانت بتمشي جوه السلك. انا هعتبر الاي هي كميه الميه اللي هتدخل جوه الماسوره بتاعتي. طب تاني حاجه، مين الفي؟ هقول لك الفي دي قوه دفع الميه. قوة دفع المية، يعني القوة اللي هبذلها عشان ازق المية جوه الماسورة بتاعتي. طب الار بتاعتك هي مين؟ هي الماسورة بتاعتي. يعني ايه؟ مش فاهم. يعني دي او وسع الماسورة، هل هي ضيقة ولا هل هي واسعة؟ خلاص اتفقنا؟ طب تعالوا كده لو هتكلم على كيس 1. كيس 1 اللي هي ايه؟ اللي احنا اتكلمنا عليها، ان ال V دايركت مع ال I طبعا at constant ال R، وانا مثبته ايه؟ الماسوره بتاعتي. طيب هلاقي ايه؟ هلاقي ان
كل ما الفي بتزيد كل ما الاي بتزيد. يعني انا دلوقتي عندي ماسوره قاعده ادفع الميه، ازق الميه ازق الميه ازق الميه جوه الماسوره، يعني كميه الميه اللي دخلت كتيره. ده معناها بما ان قوه الدفع زادت فكميه الميه اللي دخلت جوه الماسوره ايه؟ كانت زياده. يبقى انا كده حققت اول شرط بتاعي، ان كل ما زقيت الميه جوه الماسوره بتاعتي يعني كميه الميه حصل لها ايه؟ زادت. يعني الفي دايركتلي بروبورشنال مع الاي. طب لو جيت اتكلم معاك في الكيس التانية اللي سألت فيها ان الفي مالها دايركتلي بروبورشنال مع الار، هيبقى ات كونستانت ايه؟ ات كونستانت اي. يعني ايه ات كونستانت اي؟ يعني انا مش هاجي جنب كميه الميه، المره دي انا مثبت كميه الميه بتاعتي. طب انت هتغيري في ايه؟ انا هغير في الريزيستنس بتاعتي. يعني ايه هتغيري في الريزيستنس؟ يعني هقلل الماسوره بتاعتي، هخليها ضيقه. طيب هتخليها ضيقه، يعني انت كده بتعملي ايه؟ بعمل ريزيستنس لمين؟ للميه ان هي تدخل جوه الايه؟ الماسوره بتاعتي. طب المفروض ان انا هعمل ايه؟ بما ان انا مثبته الاي ومغيره في الريزيستنس، يعني الماسوره بتاعتي بقت ضيقه. طب لو انت عندك باب صغير وعايز تدخل حد جوه، يعني الباب بتاعك صغير والشخص ده مثلا مليان شويه، هتبتدي تعمل ايه فيه؟ تبتدي تزقه عشان يدخل في الحته الصغيره دي. هتزق تزق تزق، يعني قوه الدفع بتاعتك مالها؟ هتعلى. انت هتعلي الار بتاعتك، هتعلي الريزيستنس وتضيق لي الماسوره بتاعتي. انا هبتدي ازق في الميه، هزق في الميه. واحنا قلنا هنعتبر الفي دي ايه؟ قوه دفع الميه. القوه اللي انا هعملها، الورك اللي انا هعمله عشان ازق الميه جوه الماسوره بتاعتي. طب تعالى كده يعني بالكلام اللي انا قلته ده معناه ايه؟ كل ما الار بتاعتي تفضل تضيق، كل ما الماسوره تفضل تضيق. يعني انا كده بقاوم اكتر، بقاوم دخول الميه. انا مش هسكت، انا هفضل ازق الميه اكتر عشان ادخل نفس كميه الميه اللي دخلت قبل كده في الماسوره بتاعتي. خلاص كده؟ يبقى انا كده فهمتك كيس 1، فهمتك كيس 2 ازاي الفي بتبقى دايركت مع الار. واحنا هنا الفي دايركتلي مع الاي، ده كان اصلا اومز لو اللي احنا ثبتناه المره اللي فاتت عن طريق ايه؟ التريانجل اوف اومز لو. خلاص كده، اتمنى اكون ان انا فهمتها لك بطريقه ابسط من كده. ولو عندك اي سؤال تاني اكتبه لي في كومنتس وهرد عليك. الليسون اول حاجه بيتكلم عن، تعالوا نشوف مع بعض، بيتكلم عن حاجه اسمها الالكتريك كارنتس اند سيل. يبقى احنا الليسون بتاعنا بيتكلم عن ايه يا شباب؟ الكتريك كارنتس اند سيلز. اول حاجه عايزه اعرفها السورسز اوف الالكتريك كارنت. ايه مصدر الالكتريك كارنت؟ طيب مصادر الالكتريك كارنت عندي تو سورسز. اول سورس معايا اسمه ايه؟ السورس الاولاني اسمه الكتروكيميكال سيل. يبقى اول سورس اسمه الكتروكيميكال سيل. طيب مين هو الالكتروكيميكال سيل؟ هنتعرف عليه. طب تاني سورس عندي اسمه ايه؟ اسمه الكتريك جنريتور، او بسميه اسم تاني اسمه الدينامو. يبقى اول نوع عندي او اول مصدر عندي اسمه الكتروكيميكال سيل. طب تاني مصدر عندي اسمه الالكتريك جنريتور. طيب جاي من اسمها الكتروكيميكال سيل معناها خليه كهروكيميائيه. خليه ايه؟ كهروكيميائيه. اي خليه كهروكيميائيه. خلاص؟ طيب جاي من اسمها خليه كهروكيميائيه، يعني ايه؟ طب تعالوا نشوف الاكزامبل بتاعتها. احنا عندنا حاجتين، يا اما الباتري يا اما الدراي سيل. طب ايه قصتهم؟ قال لي الباتري دي اللي هي بتبقى عباره عن ايه؟ عباره عن تو بولز، بول نيجاتيف وبول بوزيتيف. يعني عندي بوزيتيف وعندي نيجاتيف بول. طب ايه قصتها؟ قال لي الباتري دي بيبقى جواها انرجي، اسمها ايه؟ اسمها كيميكال انرجي. يبقى الطاقه اللي جوه البطاريه بتاعتي اسمها كيميكال انرجي. بيحصل رياكشن جوه الباتري بتاعتي، وبالنسبه للرياكشن دي تخرج لي انرجي تانية اسمها الكتريك انرجي. يبقى as a result of this reaction، الرياكشن inside الباتري والباتري جواها انرجي اسمها كيميكال انرجي، الطاقه الكيميائيه. بسبب الرياكشنز اللي بتحصل جوه الباتري بتاعتي تبتدي الكيميكال انرجي تتحول لطاقه تانية اسمها الكتريك انرجي. يبقى انا لما اجي اعرف الالكتروكيميكال سيل اقول عليها they are cells، هي الخلايا in which the chemical energy is converted
converted into electric energy. يبقى الطاقة الكيميائية بتتحول لطاقة ايه؟ لطاقة كهربية. ده بالنسبة للإلكتروكيميكال سيل. طب أنا عايز أعرف عنها معلومة. الإلكتروكيميكال سيل دي ايه نوع الإلكتريك كارنت اللي بيخرج منها؟ قال لي النوع اسمه دايركت إلكتريك كارنت. يعني بتطلع لي ايه؟ يعني بتطلع لي نوع التيار بتاعي بيبقى دايركت. خلاص؟ يبقى يعني ايه الكتروكيميكال سيل؟ نعيد تاني وتالت، اهم حاجه ما تملش مني. الكتروكيميكال سيل معناها هي سيل، هي خليه بتحول الكيميكال انرجي اللي جواها لالكتريك انرجي. طيب ليه؟ لان بيحصل رياكشن جوه الباتري هي اللي بتساعد على ان الكيميكال انرجي تتحول لالكتريك انرجي. طيب قلنا ايه نوع الالكتريك كارنت اللي بتخرجه؟ اسمه دايركت الكتريك كارنت. طيب تعالوا نتكلم على السورس التاني اوف الالكتريك كارنت اللي هو اسمه الالكتريك جنريتور، او بسميه اسم تاني زي ما قلت لكم اسمه الدينامو. طيب الدينامو ده عشان ما ندخلش في تفاصيله، ايه قصته؟ هو عباره عن ديفايس، الديفايس ده بيحصل جواه حركه. طب بالنسبه للكينيتيك انرجي اللي قاعده تحصل جواه، يعني الجهاز بيفضل يتحرك جواه حاجه بتتحرك تتحرك تتحرك. عشان بس انا مش عايزاكم تدخلوا في تفاصيله قوي، بحاول ابسطه لكم. طب بالنسبه للحركه اللي بتحصل جوه الديفايس ده، ايه اللي بيحصل؟ نلاقي ان الكينيتيك انرجي دي بتتحول لالكتريك انرجي. طيب الكينيتيك انرجي ليها اسم تاني اسمه ميكانيكال انرجي. يبقى زي ار ديفايسز، هما اجهزه اللي بيحصل جواهم الكينيتيك انرجي او الميكانيكال انرجي changes into electric energy. طب حلو قوي، يبقى الكينيتيك بتتحول لالكتريك انرجي. طيب ايه نوع الالكتريك كارنت اللي بيخرج من الدينامو؟ قال لي اسمه alternating electric current. يعني تيار متردد. هناك كان دايركت يعني مباشر في الالكتروكيميكال سيلز، لكن هنا في الدينامو اسمه تيار متردد alternating electric current. خلاص كده يا شباب؟ طيب هنا زي ما قلنا التايب اوف ذا بروديوسد الكتريك كارنت، ايه النوع؟ قلنا في الالكتروكيميكال سيل بيطلع دايركت الكتريك كارنت، قلنا الاكزامبلز زي الباتري، وقلنا زي مين؟ قلنا زي الدراي سيل. طب بالنسبه للالترنيتنج الكتريك كارنت ده كان بيخرج منين؟ ده كان بيخرج من الدينامو بتاعي. ليه؟ عشان كان بيحول لي الكينيتيك انرجي لالكتريك انرجي. طيب الاكزامبل بتاعي زي ما قلت لكم، طالما هو بيخرج من الدينامو يبقى الاكزامبل بتاعنا مين؟ الدينامو، او اسم ليه اسم تاني الالكتريك جنريتور. خلاص؟ يبقى ده اول حاجه عندنا كنا بنتعرف فيها على الليسون. قلت لكم ليسون بسيط جدا. قلنا السورسز اوف الالكتريك كارنت، نعيدها تاني. قلنا حاجتين، يا اما ايه؟ الكتروكيميكال سيل، يا اما الحاجه الثانيه الدينامو او الالكتريك جنريتور. قلنا في الالكتروكيميكال سيل ده بيخرج لي ايه؟ بيخرج لي دايركت الكتريك كارنت، تيار مباشر. طب هناك في الدينامو لا، كان بيخرج لي ايه؟ alternating electric current. طب قلنا الاكزامبلز الالكتروكيميكال سيل، قلنا زي الباتري وزي الدراي سيل اللي هو الحجر او البطاريه. طيب قلنا هناك زي مين؟ قلنا زي الدينامو. قلنا الالكتروكيميكال سيل بتحول لي الكيميكال انرجي انتو الكتريك انرجي. طب في الدينامو بيعمل ايه؟ قلنا بيبقى جواه زي واير كده بيفضل يتحرك يتحرك يتحرك. طيب بالنسبه ان هو بيتحرك، يعني الطاقه الحركيه بتتحول لي طاقه كهربيه، يعني بيحول الكينيتيك انتو الكتريك انرجي. خلاص كده؟ يبقى احنا كده لخصناها. طيب تعالوا هنا نتكلم على التايبس اوف الالكتريك كارنت. ايه انواع الالكتريك كارنت اللي انا كنت لسه بتكلم عليها؟ قال لي we can classify it into ايه؟ according to للدايركشن وللانتنسيتي. يعني انا بقدر اصنفها according to نسبة للدايركشن بتاعها والانتنسيتي بتاعتها شدتها. طيب هصنفه لايه؟ اول حاجة هصنفه ليه دايركت الكتريك كارنت. طب تاني حاجة هصنفه لايه؟ alternating electric current. تعالوا هنا بقى نكتبها مع بعض ونلخصها سوا. بصوا كده معايا، اول حاجة هنتكلم عليها هي مين؟ هي الدايركت الكتريك كارنت. بصوا كده. طيب اول حاجه الدايركت الكتريك كارنت. طيب النوع الثاني اسمه ايه؟ اسمه alternating
electric current. طيب الدايركت الكتريك كارنت ده ليه سيمبل، ايه السيمبل بتاعه؟ السيمبل بتاعه مش اسمه دايركت، يبقى السيمبل بتاعه اسمه الدي سي. طيب الالترنيتنج اسمه الاي سي. A اللي هي alternating و C اللي هي ايه؟ الكرنت. خلاص كده يبقى الدايركت الكتريك كارنت السيمبل بتاعه دي سي الاختصار بتاعه. طيب بالنسبه للالترنيتنج اي سي. طب اول حاجه عايزه اعرفها على الدايركت الكتريك كارنت، ايه السورس بتاعي؟ ايه المصدر بتاعي؟ قلنا اول حاجه السورس بتاعي يا اما البطاريه او الدراي سيل. طيب حلو قوي، احنا هنخلص الدايركت وبعد كده نتنقل لفين؟ هنتنقل للالترنيتنج. طيب تعالوا نكمل مع بعض. يبقى اول حاجه اتكلمنا عليها هي مين؟ هي السورس بتاعي. طيب يبقى السورس هي باتري يا دراي سيل. طب تاني حاجه تتكلمي عليها هي ايه؟ هي الدايركشن. الدايركشن يعني اتجاه الدي سي كارنت او الدايركت كارنت. قال لي لا انا بمشي in one direction. يعني ايه بمشي in one direction؟ يعني uni direction. يعني ايه uni directional؟ يعني انا واحد عارف ان انا طالب ومفروض ان انا اذاكر واظبط الدنيا، يعني انا مجتهد من اول الترم، يعني ما باجيش في الاخر والم الدنيا. طب المفروض ان انا هعمل ايه؟ هاخد كل ليسون مع دكتور نادين وهبتدي ان انا ايه؟ اتفرج عليه والخصه واذاكره. طب وبعدين هاجي ادخل اللجنه اسد في مكاني، مراجع مذاكر مفيش سؤال مش عارفه احله. يبقى انا كده ماشي ايه؟ انا كنت عارف من اول الترم اللي انا همشي in one direction. انا كده بمشي في ايه؟ في خط مستقيم. انا عارف اولي من اخري، انا عارف انا هعمل ايه بالظبط. اول الترم انا واحد منتظم عايز اجيب درجه نهائيه، حاطط الهدف بتاعي قدامي، يبقى انا همشي ايه؟ يوني دايركشنال. يعني ايه يوني دايركشنال؟ يعني انا لو واقفه عند بوينت A همشي لحد بوينت B، بمشي في اتجاه واحد بس. ده معنى كلمة يوني دايركشنال، يبقى بيمشي في اتجاه واحد بس. طب لو انا هتكلم على حاجة تانية اسمها الانتنستي. طيب ايه موضوع الانتنستي ده؟ يعني معناها شدة شدة الكهرباء او شدة التيار الكهربائي بتاعي. طب ايه موضوع شدة الكهرباء ده؟ قال لي والله انا البطاريه بتاعتي او الدراي سيل. مين الدراي سيل؟ اللي هو الحجر اللي بحطه في الريموت، ده بيبقى ليه مده معينه وبينتهي. يعني انا دلوقتي لو انا عندي بوينت A ومفروض ان انا همشي ليه بوينت B، قلنا هنمشي in one direction. طب قلت له انت شدتك قد ايه؟ او انت كميه الكهرباء بتاعتك قد ايه؟ قال لي انا 3 امبير. يعني انت ما بتتغيرش. ال 3 امبير دول ما بيتغيروش، لا هم ثابتين. انا شدتي 3 امبير ما بتتغيرش، يبقى انا كده بمشي in one direction في اتجاه واحد. تاني حاجه عندي constant intensity. عشان كده دايما نلاقي لما بنحط الحجر بتاعنا جوه الريموت بيبقى ليه فتره معينه وبينتهي، عنده constant intensity وبعد كده بيخلص واشتري واحد مكانه. يبقى انا هنا بتكلم على الانتنستي عنده constant intensity، يعني شدته ثابته. انت شدتك كام؟ هتمشي من بوينت A لبوينت B قد ايه؟ قال لي انا همشي 3 امبير. انا الكميه بتاعتي او شدتي هي 3 امبير. طب ما بتتغيرش؟ لا هي ما بتتغيرش. خلاص. طيب تعالوا نكمل كده مع بعضنا. اول حاجه اتكلمنا عليها الدايركشن، وقلنا ان هو يوني دايركشنال، يعني واحد شاطر عارف اتجاهه، عارف هو عايز ايه. قال لك انا همشي من اول الترم في خط مستقيم. خلاص. طيب تعالوا مثلا نتكلم على الديفينيشن بتاعه. هنقول الديفينيشن يعني كده من الكلام اللي انا قلته نقدر نقول الديفينيشن هو ايه؟ هو electric current ماله have constant intensity، يعني عنده شدة محددة. 3 امبير هم 3 امبير ما بيتغيروش، يعني كميته ثابتة، يعني شدته ثابتة. طيب يبقى electric current عنده ايه؟ قال لي عندي constant have constant intensity
and ايه and flow in one direction، وبمشي في اتجاه واحد. يبقى تعالوا نعيدها تاني. electric current have constant intensity and flow in one direction. يبقى انا عندي كميتي ثابته او شدتي ثابته. قلنا لما بحط الحجر جوه الريموت بيبقى ليه فتره وبيخلص واشتري مكانه، يبقى انا كده كميتي ثابته. انا 3 امبير، انا 5 امبير، ما بتغيرش. طيب تعالوا نتكلم على حاجه تانية. لو هتكلم مثلا على حاجه اسمها الترانسفيرنس. يعني ايه ترانسفيرنس؟ يعني انا عندي الدايركت الكتريك كارنت ده هل بيمشي فور لونج ديستانس ولا فور شورت ديستانس؟ هو مش بيخلص بسرعه؟ مش كميته ثابته؟ طب مش بيمشي في وان دايركشن؟ كل البروبرتيز دي بتوحي ان هو بيمشي شورت ديستانس، بيمشي مسافه قصيره، بيخلص بسرعه. حجر صغير نحطه جوه الريموت، بنشغل لعبه، جينا نشغل اللعبه بعد كده لقينا اللعبه ما بتشتغلش، عرفنا ان الحجر بتاعي ماله، الحجر بتاعي خلص. يبقى هو ماله ترانسفير، بيمشي او موف شورت ديستانس، يعني بيمشي مسافات قصيره. يبقى احنا كده اتكلمنا على كام بوينت؟ اتكلمنا على السورس، اتكلمنا على الدايركشن، طيب اتكلمنا على حاجه اسمها الانتنسيتي، اتكلمنا على الديفينيشن بتاعه، اتكلمنا على حاجه اسمها الترانسفيرنس. طب تعالوا نشوف كده ممكن نتكلم على ايه تاني. هنتكلم على حاجه اسمها ايه؟ يعني انا دلوقتي دايركت الكتريك كارنت، هل انا ممكن اتحول ل alternating electric current؟ قال لي لا. يبقى الدايركت electric current ماله؟ قال لي can not be converted، ما بيتحولش into ايه؟ into alternating electric current. يبقى انا عندي الدايركت electric current ما بيتحولش ل alternating electric current. خلاص كده يا شباب؟ طيب احنا ممكن نتكلم على ايه تاني؟ تعالوا كده نشوف مع بعض. ممكن نتكلم على البوينت اللي هي اليوز. هو انا ممكن استخدم الدايركت الكتريك كارنت ده في ايه؟ قال لي الدايركت الكتريك كارنت ده هستخدمه في حاجه اسمها الكتروبليتنج بروسيس. الالكتروبليتنج دي في حاجه كده دايما نقول مثلا السلسله دي بتبقى مطليه ذهب، طيب مطليه فضه، يعني واخده لون الذهب او واخد لون الفضه. يبقى الدايركت الكتريك كارنت اول يوز ليه في الالكتروبليتنج بروسيس. طيب ممكن استخدمه في ايه كمان؟ زي ما قلت لكم، مش انا بشغل بيه لعبه، مش انا ممكن اشغل بيه ريموت، يبقى اقدر ان انا اعمل اوبريت سم ماشينز، اشغل بيه ايه؟ ماشينز معينه. يبقى تاني حاجه اقول اوبريت، بشغل سم ماشينز. خلاص؟ يبقى اول حاجه اتكلمت عليها هي الدايركت الكتريك كارنت. طب عيدي تاني معانا، قولي مره وتاني وتالت، انا عايزه افهمها. طيب الدايركت الكتريك كارنت السورس بتاعه الباتري او الدراي سيل، ايه المصدر بتاعه؟ باتري او الدراي سيل. طب ايه الدايركشن بتاعه؟ واحد عارف طريقه من اول السنه، يعني عنده دايركشن معين، عنده هدف معين، هيتحرك من البوينت دي هيمشي للبوينت دي، يبقى هو موف ان وان دايركشن، موف ان وان دايركشن. طب جيت قلت له انت شدتك قد ايه؟ قال لي والله لو انا همشي من بوينت A رايح بوينت B انا هتحرك ب 3 امبير. سالته هتتغير؟ قال لي لا انا مش هتغير، هي دي الكميه بتاعتي، هي دي الشده بتاعتي. طب لو هاجي اتكلم على الديفينيشن، احنا قلنا electric current have constant intensity and flow in one direction. طب هتكلم على الترانسفيرنس، قال لي لا انا بمشي شورت ديستانس، مسافات قصيره. طب لو جيت اتكلمت على ان هو بيتغير لالترنيتنج الكتريك كارنت ولا لا؟ لا، الدايركت الكتريك كارنت ما بيتغيرش لالترنيتنج الكتريك كارنت. طيب بالنسبه لليوز استخدامه، بيستخدم في الالكتروبليتنج عمليات الطلاء. طيب بيستخدم في ايه كمان؟ بنستخدمه في اوبريت سم ماشينز، ان انا يعني اشغل بيه جهاز، يعني جهاز صغير كده على قده بحجر صغير. خلاص؟ طيب عايزين نعرف حاجة اكتبها لكم هنا برضو عشان يبقوا كلهم مع بعض. ايه هي؟ الجراف بتاعي.
طيب الجراف بتاعي، مش انا قلت ان هو عنده constant intensity، يعني الكمية بتاعته ثابتة، يعني ما بيتغيرش by passing التايم، بمرور الوقت. يبقى لما اجي ارسم الجراف بتاعه هرسمه ازاي؟ هرسمه كده، هحط هنا الكرنت intensity، شدة التيار. طب هتحطي ايه كمان؟ هحط التايم بتاعي. طيب بعدين لقيت ان انا عندي الالكتريك كارنت بتاعي بيمشي ايه؟ كونستانت انتنسي. طيب عرفت ازاي؟ بصوا كده، هنا مثلا لو قلت ان دي 1 سكند، قلت 2 سكند، قلت 3 سكند، بمرور الوقت هنا شدته مثلا 5 امبير، ما اتغيرتش. طب في البوينت دي عند ال 2 سكند، لا هي شدته كام؟ 5 امبير. طب عند ال 3 سكند برضو شدته كام؟ 5 امبير. يبقى عنده كونستانت انتنسيتي، وده الجراف بتاعه بيبقى خط مستقيم كده بارلل تو التايم اكسس. طيب يا شباب، تاني نوع عندي بسميه alternating electric current، اللي هو التيار المتردد. يعني التيار مش عارف هو عايز ايه بالظبط. طب اول حاجه تتكلمي عليها ايه؟ هي السورس بتاعه، المصدر بتاعه. طيب ايه المصدر بتاعه؟ فاكرين الديفايس اللي كان بيحصل جواه حركة، فالحركة بتتغير لطاقة كهربية. طب فاكرين الديفايس ده كان مين؟ كان اسمه الدينامو، او اسمه ايه؟ الجنريتور. يبقى انا كنت بسميه حاجتين، يا اما دينامو يا اما الجنريتور. طيب طب تاني حاجة هتتكلمي عليها ايه؟ هتكلم على الدايركشن. يعني ايه دايركشن؟ يعني اتجاه. يعني لو هو بيتحرك من بوينت say x رايح بوينت y، هل هو كده هيمشي in one direction؟ قال لي في البداية أنا بمشي in one direction. في البداية أنا كنت عارف هدفي، كنت عارف إن أنا نفسي أقفل، فماشي في اتجاه محدد، في اتجاه مستقيم. بس بعد كده كسلت، قلت لا أنا هبقى زي صحابي وأبقى متردد، يعني بذاكر مرة وما بذاكرش مرة، بذاكر مرة وما بذاكرش مرة. يبقى أنا كده ضيعت هدفي مني، وإحنا مش عايزين نبقى من الناس دي. طيب يبقى الدايركشن بتاعي من اكس لواي، هل هو كده سكت؟ لا ما سكتش، هيقوم راجع منين؟ من الواي لاكس. يبقى اول مره من الاكس لواي، بعد كده من الواي لاكس. يبقى هو كده بيمشي ايه؟ بيمشي in two opposite directions. طب تعالوا كده نشوف برضو الرسمه دي. لو انا هرسم دلوقتي الباتري بتاعتي، خلاص، وبعد كده هرسم ايه؟ هرسم الكي بتاعي، وطبعا اقفله. وبعد كده هرسم الديفايس بتاعي اللي هو قلنا قبل كده بيبقى دايره جواه موجه، ده الشكل او السيمبل لاي ديفايس. وبعد كده اروح ايه؟ اقفل السيركت بتاعتي. طيب اول حاجه عندنا ده البوزيتيف بول، وبعد كده النيجاتيف بول. هنلاقي ان الالكترونز بتاعتنا هتتحرك من النيجاتيف للايه؟ للبوزيتيف. يعني الالكترونز هتفضل ماشيه كده، تمام، وتعدي وتقوم ماشيه كده اهو. اعذروني في شكل الالكترونات، تمام. طب هل هي سكتت كده؟ لا، ده شكل الدي سي كارنت، بيمشي من النيجاتيف يروح للبوزيتيف، نيجاتيف بوزيتيف، نيجاتيف بوزيتيف، ده شكل الدي سي. طب بالنسبه للالترنيتنج، هل هو اكتفى كده؟ لا، لانه هو بيمشي كده وبعد كده بيعكس اتجاهه ويقوم ماشي ازاي؟ يقوم ماشي كده، يعني بيمشي كده وبعد كده بيمشي كده. طب لو قلت لك ان هو بيمشي من نيجاتيف للبوزيتيف، بالمناسبه يا شباب احنا عندنا الالكترونات بتمشي من النيجاتيف بول للبوزيتيف بول، لكن الكهرباء بتمشي العكس، من البوزيتيف للنيجاتيف. خلاص، يبقى احنا عندنا الالترنيتنج، الالكترونز هتتحرك منين؟ من نيجاتيف للبوزيتيف. تسكت؟ لا ما بتسكتش، تقوم راجعه لفه تاني من البوزيتيف، تقوم راجعه ايه؟ يعني بياخد اتجاهين، يعني كده وكده into opposite directions. يبقى هو كده بيمشي in two opposite directions. قلنا الدي سي بيمشي in one direction، يعني الالكترونات لو هتتحرك من النيجاتيف تو البوزيتيف only. خلاص؟ طيب يبقى ده الدايركشن بتاعي two opposite direction. هتتكلمي على ايه؟ هتكلم على الانتنستي، يعني شدته. طيب الانتنستي بتاعته عنده variable intensity،
يعني ايه variable intensity؟ يعني اسمه تيار متردد، يعني شدته ايه؟ مش ثابته، يعني مره 3 امبير، مره 5 امبير، مره 6 امبير. يعني هو مثلا لو رايح ب 3 امبير ممكن يرجع بحاجه تانية خالص. يعني معنى كده ان شدته مش ثابته. انا رحت مثلا، كنت مثلا بتمشى رايح ب 3 امبير، رجعت بجري، يعني انا دلوقتي ايه؟ راجع بجري، اكيد شدتي مش هتكون ايه زي ما هي. رايح بتمشى، رحت راجع اجري، يبقى انا كده الانتنستي بتاعتي فاريبل. يعني ايه فاريبل؟ يعني متغيره، يبقى عنده فاريبل انتنستي. طب ليه قلت برضو عليها variable intensity؟ مش احنا اتكلمنا عن الدينامو؟ قلنا الدينامو ده ديفايس بيبقى جواه زي واير بيفضل يتحرك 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 بسرعه، والحركه دي بتعمل لي الكتريك انرجي. يبقى احنا عندنا الانتنستي دي معتمده على ايه؟ معتمده على الحركه. يعني كل ما زودت الحركه كل ما عملت لي الكتريك انرجي اكتر. يبقى احنا معتمدين هنا على الايه؟ على الحركه. يعني معنى كده انا ما عملتش حركه خالص، ما عنديش الكتريك كارنت، انت كده ما عملتليش الكتريك انرجي، يعني ما حولتليش الكينيتيك انرجي لالكتريك انرجي. يبقى معنى كده ان دي فاريبل معتمده على الكينيتيك انرجي اللي بيعملها الديفايس بتاعي، يعني مش ثابته، يعني الحركه بتاعتي جوه الديفايس مش ثابته. خلاص. طيب تعالوا بعد كده نشوف مثلا اتكلمنا على الدايركشن والانتنسيتي، اتكلم على الديفينيشن. طب الديفينيشن بتاعي هنقول في ايه؟ هنقول هو الكتريك current، هو التيار. طيب ماله؟ have عنده ايه؟ variable intensity. طيب عنده variable intensity and ايه؟ and move، وبيمشي in two opposite directions، وبيمشي في ايه؟ في اتجاهين عكس بعض. يبقى هو electric current have variable intensity and flow in two opposite directions، وبيمشي في اتجاهات ايه؟ عكس بعض. طيب هتكلم بعد كده على حاجه اسمها الترانسفيرنس. قلنا له هو انت بتمشي في شورت ديستانس؟ قال لي والله انا بمشي في شورت ديستانس وبمشي برضو لونج ديستانس. طب هتقول لي زي ايه؟ اقول لك الكابلات اللي بتيجي من الشارع، محطات توليد الكهرباء. المحطات اللي بنشوفها في الشارع بيبقى لونها رمادي كبيره، اللي هي بتتوزع على البيوت وبتتوزع على الستريتس وبتعمل لايتنينج للهاوسز والستريتس. دي بتكون ماشيه مسافات كبيره جدا، بتشوف كده اسلاك ماشيه فوق بتبقى كبيره جدا جدا، يعني بتمشي مسافات كبيره. طيب يبقى احنا عندنا هنا الترانسفيرنس ده ماله؟ يبقى موف لونج ديستانس، بيمشي مسافات كبيره. يبقى هو بيمشي مسافات قصيرة وبيمشي برضو مسافات كبيرة. هو alternating electric current. قلنا أول حاجة تاني السورس الدينامو، الدايركشن move in two opposite direction، الانتنستي variable، الديفينيشن يبقى هو عنده variable intensity and move in two opposite directions. طب move long distance بيمشي مسافات كبيرة جدا، ليه كابلات الكهرباء ماشية مسافات كبيرة عشان بس تدخل ايه؟ تدخل شارع أو تدخل بيت. طيب هتكلم على ايه؟ هتكلم على ان it can be converted، يعني بتتحول لإيه؟ it can be converted into DC current، ممكن يتحول لdirect current يعني التيار المباشر. يعني الالترنيتنج هيتحول لدي سي طبعا. مش انا قلت الكابلات بتاعت الكهرباء دي اللي هو البوكس الكبير اللي بيبقى تحت عندنا تحت العماره ده ماله؟ ده بيوصل للبيوت عندنا. طيب انا دلوقتي بطاريه الموبايل بتاعتي فضيت، المفروض ان انا هعمل ايه؟ المفروض ان انا هشحنه. طيب كنا خدنا المره اللي فاتت حاجه اسمها ترانسفورمر، وبالاخص خدنا الستيب داون ترانسفورمر. يعني انا عندي الكابل اللي بيوصل لي كهرباء داخله البيت بيدخلها لي ب 220 فولت. طيب هل انا الموبايل بتاعي بيحتاج كميه الكهرباء دي؟ لا طبعا، ده لو خدت 220 فولت الموبايل ده هينفجر. طب احنا بنعمل ايه؟ عندنا الشاحن بتاعنا ده اللي بيعمل لي ستيب داون، بيقلل لي الايه؟ بيقلل لي كميه الكهرباء بحيث ان الموبايل بتاعي ياخد كميه الكهرباء اللي هو بيحتاجها. يبقى انا كده عملت ايه؟ ما هي البطاريه دي دايركت الكتريك كارنت، والكهرباء اللي جايه من الشارع دي alternating electric current. يعني معنى كده ان الالترنيتنج اتحولت لايه؟ لدايركت الكتريك كارنت.
طيب اخر حاجه ممكن نتكلم عليها نشوف الجراف بتاعي. طيب الجراف بتاعي هيبقى شكله ايه؟ مش هو alternating؟ هنلاقي ده شكل الجراف بتاعي، ده التايم وده الانتنستي، الكرنت انتنستي. طب هنلاقي شكله ايه؟ مش هو متردد، يعني طالع نازل طالع نازل طالع نازل، متردد مش عارف هو عايز ايه، يعني بيزيد ويقل يزيد ويقل يزيد ويقل، مرة 5 أمبير، مرة 3 أمبير، مرة 6 أمبير، يعني شدته مش ثابتة. خلاص كده اتفقنا مع بعض؟ ده كده الملخص بتاعي أو الزتونة بتاعتي للدايركت إلكتريك كارنت والالترنيتنج إلكتريك كارنت. تعالوا كده نشوفها إيه مع بعضنا. تعالوا نقراها كده من الPDF بتاعنا. أو ده كده الدايركت، أول حاجة السورس اللي هي الالكتروكيميكال سيلز، ده بالنسبه لمين؟ للدايركت. طب هنا الالكتريك جنريتور قلنا زي الدينامو، هنا الالكتروكيميكال سيلز زي الدراي سيلز والباتري. طب ننزل تحت، الانتنسي عنده كونستانت انتنسي، يبقى الجراف بتاعنا شكله ايه؟ الجراف بتاعنا كده خط مستقيم باراليل تو التايم اكس. طب بالنسبه للانتنسي هنلاقيها variable intensity، طالع نازل طالع نازل، شدته مش ثابته. طب تعالوا كده نشوف الدايركشن. قال لك لا انا عارف هدفي، انا يوني دايركشنال flow in one direction، يعني قلنا الالكترونز بتاعتنا مالها؟ انا عندي البوزيتيف وعندي النيجاتيف، الالكترونات ماشيه فين؟ في خط مستقيم اهو in one direction، ماشيه من النيجاتيف داخله للبوزيتيف، ماشيه كده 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 كده، يبقى كده تفضل تمشي كده، ملهاش اي طريقه تانية، من النيجاتيف بوزيتيف نيجاتيف بوزيتيف نيجاتيف بوزيتيف، يعني الالكترونز مالها؟ move from one ball، من البول to another ball. خلاص. طب تعالوا هنا في alternating، هي variable in the direction، يعني الالكترونز flow in one direction at the beginning، في الاول قلنا بيمشي in one direction، بعد كده غير كلامه قال لك لا انا همشي in the opposite direction، اول مره in one direction، بعد كده قال لك لا in two opposite directions. زي ما قلنا هنلاقي الالكترونات مره ماشيه كده اهي، يعني مشيت كده اهو، وبعد كده هتعمل ايه؟ هتقوم ماشيه كده اهو، يعني في اتجاهين عكس بعض. طب تعالوا نشوف الديفينيشن. قلنا الدي سي هو الكتريك كارنت عنده constant intensity and flow in one direction. طب قلنا الالترنيتنج هو electric current، يعني ايه alternating؟ it is the electric current which have variable intensity، شدته مش ثابته طالع نازل. طب وبعدين and flow in two opposite directions، وبيمشي في اتجاهين عكس بعض. طيب تعالوا نشوف الترانسفيرنس. لا قال لي الدي سي انا بمشي مسافات قصيره، ما بمشيش مسافات طويله، يبقى short distance move او flow او transfer through short distance. طيب هنا it can be transferred for short and long distance through الwires، يا بيمشي مسافات قصيره يا بيمشي مسافات طويله. طيب تعالوا نكمل مع بعض. قلنا اليوز استخدامه هنا الالكتروبليتنج بروسيس واوبريتنج سم الكتريك ماشينز. طيب هنيجي هنا it is used in lighting houses، بننور بيه الشوارع عندنا والبيوت. طيب هنعمل بيه ايه كمان؟ برضو هنشغل بيه ايه؟ شويه اجهزه، يبقى برضو operating some machines، طبعا على حسب كل ماشين. قلنا مثلا الباتري ممكن تشغل لي ريموت عشان تشغل لي لعبه، لكن هنا مثلا ممكن اشغل غساله ثلاجه مكنسه، يعني برضو ماشينز كبيره. طيب هنا قلنا ان الدايركت it cannot be converted، ما يقدرش يتحول ل alternating current. طب قلنا في الالترنيتنج قال لي لا انا ممكن اتحول لايه؟ لدايركت current عادي جدا. طيب ماشي. تعالوا بعد كده هنتكلم عن حاجة اسمها الميثودز اوف كونكتنج السيلز. طيب انا عندي تو ميثودز بالنسبة للسيلز بتاعتي، البطارية بتاعتي انا ممكن اركبها بشكلين او بطريقتين. اول حاجة اسمها سيريس كونكشن، تاني حاجة اسمها باراليل كونكشن. يعني ايه سيريس كونكشن؟ سيريس يعني كلهم اخوات جنب بعض، البطارية جنب التانية جنب التالتة جنب الرابعة، كلهم واخدين كده شيب جنب بعض. ازاي؟ ورينا. يعني بوزيتيف نيجاتيف بوزيتيف نيجاتيف بوزيتيف نيجاتيف. طب وصليهم كده اهو، يعني بوزيتيف ونيجاتيف بوزيتيف نيجاتيف بوزيتيف نيجاتيف، هنكمل بوزيتيف نيجاتيف. طب لاحظنا ايه؟ لاحظنا ان النيجاتيف
بتاع مين؟ بتاع أول بطارية متصل بمين؟ connected to the positive pole of the second battery. يبقى احنا هنا negative pole of the first battery is connected to positive pole to the second battery. طب negative pole of the second battery connected to ايه؟ positive pole of the third battery. يعني هنلاقي النيجاتيف مع البوزيتيف. طب حد تاني جه رسمها لي كده قال لي بوزيتيف نيجاتيف وبعد كده وصل نيجاتيف بوزيتيف، ده صح؟ لا، ده الرسمه دي كده غلط، الشكل ده غلط، ما ينفعش اوصل نيجاتيف مع نيجاتيف. احنا قلنا بوزيتيف نيجاتيف بوزيتيف نيجاتيف بوزيتيف نيجاتيف ان سيريس، يعني كلهم على التوالي، يعني واحده بعدها واحده واحده بعدها واحده، ده معنى كلمه ان سيريس. طيب عايزين نتكلم على الباراليل، يعني هتوصلي ازاي؟ تعالوا نشوف شكل الباراليل. هوصل كده يعني كلهم فوق بعض، بوزيتيف نيجاتيف بوزيتيف نيجاتيف بوزيتيف نيجاتيف. طب تعالوا كده نشوف الشكل اهو، اهي كده ونوصلهم ببعض. طيب الشكل ده اهو، تمام اهو. واخدين بالكم من حاجه؟ هنلاقي ان كل البوزيتيف بولز مالها كونكتد توجذر، كل البوزيتيف متوصلين ببعض. طب هنلاحظ ايه كمان؟ هنلاحظ ان كل النيجاتيف مالهم برضو متوصلين ببعض اهو، النيجاتيف كلهم مع بعض والبوزيتيف كلهم مع بعض. طب عايزين نعرف، لو انا عايزه اقول لك مثلا في السيريس كونكشن هي ايه البولز بقى بتاعت الباتري؟ لو انا هعتبر ان دي كلها بطاريه واحده، فين البولز بتاعت الباتري؟ هاخد اول بول عندي من اول باتري اللي هي البوزيتيف، واخر بول عندي من اخر باتري اللي هي النيجاتيف، يبقى هي دي الباتري بتاعتي، البوزيتيف الاولى مع النيجاتيف الاخيره. طب تعالوا هنا كده في الباراليل، لو انا اعتبرت دي كلها بطاريه واحده، فين البوزيتيف بول والنيجاتيف بول؟ قال لي البوزيتيف بول هتبقى مكانها هنا، بتعبر على البوزيتيف بولز الكونكتد توجذر. طب النيجاتيف بولز هيبقى مكانها هنا، دي بتعبر عن نيجاتيف بولز اللي كونكتد توجذر. خلاص تعالوا كده نشوف حاجه نقراها مع بعض. ده شكل كده اهو، ده السيريس البوزيتيف نيجاتيف بوزيتيف نيجاتيف، يعني النيجاتيف كونكتد تو البوزيتيف، نيجاتيف كونكتد تو بوزيتيف. طب هنا في الباراليل لا، هنا هنلاقي ان البوزيتيف كلهم مع بعض والنيجاتيف كلهم ايه مع بعض. طيب تعالوا كده نكمل مع بعض ونشوف methods of connection. ال different poles are connected with each other. نلاقي positive negative positive negative، بحيث ان النيجاتيف بول في اول سيل عندي متصله بمين؟ بالبوزيتيف بول بتاع التاني سيل عندي، وهكذا. طيب ماشي، يبقى معنى كده لو انا اعتبرتها كلها باتري زي ما قلت لكم، هناخد البوزيتيف بول بتاعت اول سيل عندي مع النيجاتيف بول بتاعت مالها اخر سيل عندي، اهي بوزيتيف نيجاتيف بوزيتيف نيجاتيف. دول كده كام؟ دول 2 سيلز، بوزيتيف نيجاتيف بوزيتيف نيجاتيف. هناخد ايه؟ اول بول عندي اللي هي بوزيتيف مع اخر بول عندي اللي هي نيجاتيف، تبقى دي الباتري بتاعتي. طب هنا قال لي هنا البوزيتيف بولز كلهم السيميلار بولز كلهم ار كونكتد توجذر، يعني كنا بنرسم كده كلهم فوق بعض، دي بوزيتيف بوزيتيف بوزيتيف، البوزيتيف كلهم كونكتد توجذر والنيجاتيف كلهم كونكتد توجذر. طيب لو انا هتكلم على ان انا عايزه اشوف البولز بتاعت الباتري بتاعي، قلنا there will be one positive pole، هيبقى فيه only one positive pole and only one negative pole for the produced battery. طيب تعالوا بعد كده نشوف لو انا عايز احسب حاجه اسمها electromotive force. تعالوا نشوف الحته دي كده مع بعض. طيب يا حبايبي، اول حاجه عايزين نتكلم عليها الميثودز اوف كونكشن. قلنا الميثودز اوف كونكشن هي ايه؟ يا سيريس يا بارل. طيب شفنا شكل السيريس بيبقوا كلهم جنب بعض، شفنا شكل البارل بيبقوا كلهم فوق بعض. طب احنا هنا بعد كده عايزين نحسب حاجه اسمها الاي ام اف، الالكتروموتيف فورس، للسيريس وللبارل. تعالوا كده بقى نشوفها مع بعض، ازاي احسب حاجه اسمها الاي ام اف للسيريس وللبارل. بصوا كده معايا، اول حاجه للسيريس، لو انا عندي اول باتري قلنا بوزيتيف نيجاتيف، بعد كده بوزيتيف نيجاتيف بوزيتيف نيجاتيف، وابتدي ان انا اعمل لهم كونكشن مع بعضهم. طيب اهو. طيب وبعدين اول باتري عندي مثلا سي
فيها 1.5 فولت، التانية 1.5 فولت، التالتة 1.5 فولت. طب انا لو عايزه اجي احسب حاجه اسمها الاي ام اف، قال لي والله لو السيريس بيبقى الاي ام اف بتاعتي او الاي توتال بتاعتي بتبقى ايكوال اي 1 بلس اي 2 بلس اي 3. يعني انا لو حسبتها يبقى الاي 1 اللي هي 1.5 بلس 1.5 بلس 1.5، يعني الانرجي اللي موجوده جوه كل باتري. يبقى انا هحسب الانرجي اللي موجوده جوه كل باتري، يعني 1.5 فولت بلس 1.5 فولت بلس 1.5 فولت. طيب هيطلعوا بكام؟ 4.5 فولت. يبقى انا عندي تاني، اعيد مره تانيه، السيريس يعني كل الباتري جنب بعض، كل بطاريه جنب بعضها، يعني كل واحده جنب اختها. طيب البوزيتيف نيجاتيف، النيجاتيف كونكتد تو البوزيتيف، يعني different poles are connected together. النيجاتيف مع بوزيتيف، نيجاتيف مع بوزيتيف، مش هنلاقي عمرنا نيجاتيف مع نيجاتيف. طيب عايزه احسب حاجه اسمها الاي ام اف، يعني بشوف الانرجي اللي جوه كل سيل عندي. اول واحده 1.5، تاني واحده 1.5، تالت واحده 1.5. يبقى الاي ام اف بتاعتي بتساوي ايه؟ اي 1 بلس اي 2 بلس اي 3، يعني مجموعهم. طيب معنى كده لو انا عايزه اتكلم على الجراف، لو انا هرسم جراف، طب هرسمه ازاي؟ تعالوا نشوف مع بعض. يبقى هنا النمبر اوف السيلز، عدد البطاريات اللي عندي، وهنا فوق ايه؟ الاي ام اف. يعني هنشوف ان الفاليو بتاع الاي ام اف بيعلى امتى؟ كل ما زودت عدد البطاريات بتاعتي. يعني 1.5 1.5 1.5 كده كام؟ قلنا 4.5. طب ازود كمان 1.5 هيبقى 6 فولت. يعني كل ما بكتر من عدد السيلز كل ما الاي ام اف بتاعتي تعلى. هنلاقي الجراف بتاعي شكله ايه؟ دايركت بروبورشنال ريليشن شيب، علاقه ايه؟ علاقه مباشره. طب تعالوا هنا مثلا هنتكلم على الباراليل. طب احنا قلنا الباراليل بيبقوا شكلهم ازاي؟ بيبقى بوزيتيف نيجاتيف بوزيتيف نيجاتيف بوزيتيف نيجاتيف. طيب بيبقى عامله ازاي؟ بتبقى عامله كده، ماشي، وبعد كده نوصل دي، تمام، وبعد كده بنقوم عاملينها كده، نوصل دول كده برضو مع بعض. طيب ده مين؟ ده البوزيتيف بوزيتيف بوزيتيف، كل السيميلار بولز ار كونكتد توجذر. طب هنا نيجاتيف نيجاتيف نيجاتيف، لو هعتبر ان دي كلها بطاريه وهديها 2 بولز يبقى الجزء ده البوزيتيف والجزء ده النيجاتيف. طيب تعالوا كده نشوف ايه قصه الباراليل. طب قصه الباراليل هنا قال لي ايه؟ قال لي ان الاي ام اف عايز احسبها. لو جيت قلت لك ان الباتري دي جواها اي ام اف 1.5 فولت 1.5 فولت 1.5 فولت، طب الاي ام اف هتساوي ايه؟ هتساوي الانرجي اللي جوه بطاريه واحده، يعني اي 1 او اي 2 او اي 3، يعني هتبقى بكام؟ هتبقى ايكوال 1.5 فولت. طب لو زودت عدد الباتري بتاعتي، يعني حطيت سيل ورا سيل ورا سيل خليتهم 20 سيل، طب الاي ام اف هتبقى ايكوال ايه؟ برضه هتبقى ايكوال 1.5 فولت. بتبقى ثابته هنا 1.5 1.5 1.5، باخد قرايه واحده بس. خلاص يبقى احنا كده متفقين، السيريس باخد السمشن اوف الانرجي اوف ذا سيلز، باخد مجموع الانرجي بتاع السيلز او الباتري، لكن هنا باخد ايه؟ باخد اونلي اي واحده، يعني اي 1، او ممكن اخد دي اي 2 اي 1 او اخد اي 3، لان كلهم اصلا ايه؟ سيميلر ان فاليو، نفس القيمه. يعني لو حطيت يا ميس 50 بطاريه فوق بعضها برضه هتبقى 1.5، طالما كلهم 1.5 طبعا هيبقى كلهم 1.5، بقرا قرايه واحده بس. طب لو هنا انا هتكلم على الجراف بتاعها هيبقى شكله ايه؟ او انا عندي الاي ام اف، وهنا النمبر اوف سيلز، عدد البطاريات بتاعتي، هلاقيه ماله؟ هلاقيه كونستنت، مفيش اي تغيير. والله مهما تزودي من سيلز انا كده كده قيمتي ثابته ما بتتغيرش. طيب تعالوا بقى نقرا الجزء ده كده مع بعض من البي دي اف. طيب بصوا يا شباب، هنا بقى هنبتدي نقراها من البي دي اف، بيتكلم على الاي ام اف وازاي ان احنا بنقيسها. طيب وراني اول حاجه ان انا لو عندي باتري بكام؟ ب 1.5 فولت، فنلاقي الفولت ميتر قرا لي ايه؟ قرا لي الاي 1 ب 1.5 فولت. طب رحت حاطه سيل جنب السيل الاولى،
حطيت 2 سيلز كل واحده فيهم بكام 1.5 فولت ودي ب 1.5 فولت، والاثنين كونكتد ان ايه سيريس، الاثنين في نفس السلك في نفس الدايره بتاعتي. يبقى هعمل ايه؟ هعمل ده بلس ده، يعني E1 بلس E2 اللي هي ايكوال كام 3 فولت. طب تعالوا بعد كده نكمل. طب والله زودت 3 بطاريات، هلاقي ان ده بلس ده بلس ده كل واحده ب 1.5، هنلاقي ان السمشن بتاعي بكام ب 4.5 فولت. يعني عايز يفهمني ان السيريس كل ما بزود عدد الباتريز كل ما بجمع اكتر، فبالتالي الاي ام اف بتاعتي بتبقى از هايست، بتبقى اعلى حاجه. يبقى انا دلوقتي لو جبت لك بروبلم قلت لك انا دلوقتي معايا بطاريه واثنين وثلاثه، عدد بطاريات معينه، قلت لك هات لي الاي ام اف بس تكون ان اتس هايست فاليو، يعني قيمتها عاليه جدا، يبقى انا بتكلم ان انا هوصل ان باراليل ولا ان سيريس؟ طبعا ان سيريس، عشان انا عارفه الاي ام اف ايكوال السمشن اوف اول انرجيز اوف اول سيلز، بجمع الانرجيز بتاعت كل السيلز. طب بالنسبه للباراليل لا، الباراليل انا باخد only one value of a cell، يعني الفاليو بتاع سيل واحده فقط. طيب تعالوا بعد كده نكمل مع بعض. هنا بيعرفني اللو بتاعي السيريس بجمعهم كلهم مع بعض. قال لي الجراف بتاعي الاي ام اف بتبقى دايركت مع النمبر اوف سيلز، كل ما النمبر اوف سيلز عالي كل ما الاي ام اف بتاعتي ايه القيمه بتاعتها عليت. طيب بعد كده هنا قال لي لو انا هوصل ان باراليل، يعني كل السيلز بتاعتي فوق بعضها. اول مره قال لي عندي سيل واحده، المفروض ان انا اقيس الفولت بتاعها هيبقى بكام ب 1.5 فولت، هي القيمه بتاعتها الاي بتاعتها الانرجي ب 1.5 فولت. طب رحت حطيت اتنين فوق بعض هيقروا ايه؟ مش دي 1.5 فولت؟ قال لي اه. طب ودي 1.5 فولت برضو؟ قال لي اه. يبقى القيمه بتاعتهم ايه؟ كانها قيمه بطاريه واحده اللي هي 1.5 فولت. طب تعالوا نكتر اكتر. قال لي انا هحط 3 فوق بعضهم، قيمتهم هتبقى ايه؟ قيمتهم برضو هتبقى 1.5 فولت، لان انا قلت الاي ام اف تقرا قرايه واحده بس طالما كلهم similar cells، يعني كلهم نفس القيمه. طيب يبقى هنا الاي ام اف بتساوي ايه؟ بتساوي الانرجي اوف اونلي وان باتري، يبقى انا بقرا قرايه واحده بس. طب هنا قال الجراف بتاعي والله كل ما ازود النمبر اوف سيلز مش فارق معايا، الاي ام اف كده كده مش هتتغير، هتبقى كونستانت، فبتاخد الشكل اللي هو straight line parallel to ايه النمبر اوف سيلز. طيب تعالوا بعد كده قال لي مثلا example a battery consists of 3 cells، يعني كده هو عرفني النمبر اوف cells، عندي 3 cells. طيب الاي ام اف بتاعت كل واحده كام 3 فولت. كالكوليت الالكتروموتيف فورس اللي هي الاي ام اف لو الالكترودز ار كونكتد مره ان سيريس ومره ان باراليل. مش هو قال لي 3؟ تعالوا نرسمهم مع بعض. يعني اول واحده وتاني واحده والتالته، وابتدي ان انا اوصلهم. كل واحده فيهم بكام؟ ب 3، يعني دي ب 3 فولت 3 فولت 3 فولت. طب هعمل ايه؟ يبقى الاي توتال او الاي ام اف بتساوي الاي 1 بلس الاي 2 بلس الاي 3، يعني 3 بلس 3 6 بلس 3 ايكوال كام؟ ايكوال 9. او قلنا الطريقه الثانيه اللي هي الان تايمز القيمه بتاعت السل الواحده. طيب احسبها ازاي؟ اقول ان الاي توتال ايكوال ايه؟ ايكوال ال 3 نمبر اوف سيلز تايمز قيمه السل الواحده اللي هي 3، برضه هتطلع ب 9 فولت. طب لو كونكتد ان باراليل، احنا قلناها اصلا ان كل ما كتر عدد السيلز هم 3 كل واحده ب 3 فولت، يعني انا هاخد قيمه سيل واحده فهتبقى بكام؟ ب 3 فولت. طب تعالوا كده نشوفها مع بعض. اهي قلنا السيلز كونكتد ان سيريس 3 تايمز 3 ب 9، لكن ان باراليل كده كده الاي ام اف بتساوي الانرجي اوف اونلي 1 سيل فهتبقى ب 3 فولت. طب تعالوا نشوف كده. طيب بصوا يا شباب، في الجزء هنا بيقول لي ايه؟ لو انت عندك عدد من السيلز في شويه كونكتد ان باراليل وفي شويه كونكتد ان سيريس، المفروض ان انت هتعملي ايه؟ هجمع الاي ام اف اوف الباراليل بلس الاي ام اف اوف السيريس. طيب تعالوا كده نشوفها مع بعض. شوف مثلا اكزامبل. قال لي calculate ال EMF between two terminals A and B of the two following circuits. أول واحدة هي دي أول باتري قيمتها كام؟ 3 فولت. طيب دي كلها ايه؟ دول 2 باتريز، بس ملاحظين دول connected in ايه؟ parallel، يعني الاتنين فوق بعض، دي فوق دي، يعني الاتنين كل واحدة ب 1.5 فولت. يعني أنا باخد قيمة
سيل منهم واحده، يبقى هنا الاي ام اف بتاعتي هتبقى بكام؟ اي ام اف بتاعتي هتبقى ب 1.5 فولت. طب بالنسبه للسيل دي اللي هي 2 فولت بس دي كونكتد ان سيريس، طب هعمل ايه؟ هجمع قيمه البارلل مع قيمه السيريس، يعني ال 3 هاجي اجيب الاي ام اف توتال بتاعتي، اخد ال 3 فولت بلس مين؟ بلس ال 1.5 فولت اللي هي خاصه بالبارلل بلس ال 2 فولت. طيب 3 بلس 2 5 6.5 يبقى القيمه بتاعتها كلها كام؟ 6.5 فولت. طب تعالوا كده نتعامل مع اللي جنبها. هنلاقي ايه؟ اول حاجه مش دول بارلل؟ طب دول بارلل اكيد، ودول كمان بارلل، يعني لو اما اجي احسب الاي ام اف بتاع كل واحده حط 20 بطاريه فوق بعضها، قلنا هياخد قيمه واحده بس. طب تعالوا كده نشوف مع بعض. لو انا هاخد قيمه واحده بس منهم، يعني دي كلها الاي ام اف بتاعتها ايكوال 1.5 فولت. طيب بالنسبه لدي الاي ام اف بتاعتها برضو ب 1.5 فولت. طب بالنسبه لدي برضو 1.5 فولت. بعد ما جبتهم as parallel ان هم connected in parallel، هبتدي ان انا اجمعهم كلهم ايه؟ لان هم كلهم جنب بعض متوصلين سيريس، يعني في الاول هم الاثنين فوق بعض، فبجيب قيمه كل واحده لوحدها، وبعد كده هبتدي ان انا اجمعهم، يعني ال 1.5 بلس 1.5 بلس ال 1.5. اي تعالوا نشوفها. ال EMF of the second group of cells which are connected also in series. يعني احنا شفناهم كل واحدة الأول كانت ايه؟ كل واحدة كانت فوق بعضها، فخدت اللي فوق خدت قيمة واحدة 1.5 وعشان كلهم جنب بعض يعني برضو كأنهم in series فخدت واحد، يبقى ده بلس ده بلس ده. طيب ده بلس ده بلس ده اللي هي كام؟ 4.5 1.5 زائد 1.5 بلس 1.5. خلاص كده يا جماعة. طيب هنا بيقول لي ايه؟ Mention the reading of the voltmeter in each of the following circuits knowing that the EMF of each dry cell 1.5 volt. يعني دي 1.5 فولت 1.5 مش كلهم في نفس السلك في نفس الدايرة، يعني connected in series، يبقى ال EMF بتاعتي كتوتال هتبقى ايه؟ ال 1.5 بلس 1.5 بلس 1.5 اللي هي 4.5 فولت. طب بالنسبة دي 1.5 تمام، ودول connected in parallel يعني كل واحدة 1.5 فولت. هحسبهم ازاي؟ أول مرة هاخد القيمة بتاعتهم عشان هما بارلل يعني 1.5 فولت، وبعد كده أجمعها على مين؟ الاتنين كده هيبقوا جنب بعض، يبقى الإي توتال بتاعتي هتبقى 1.5 بلس 1.5 اللي هي equal 3 فولت. خلاص كده. طب تعالوا نشوف دي 1.5 فولت 1.5 فولت، ودي 1.5 ودي برضو 1.5، يعني عايزه احسب الاي توتال اروح ابص دول كونكتد ان باراليل، هاخد قيمه اول واحده 1.5 فولت، هاخد قيمه تاني واحده 1.5 فولت، وابتدي برضو ان انا اجمعهم على بعض هيدوني 3 فولت. خلاص كده. يبقى احنا كده متفقين وفهمنا الجزء ده كويس قوي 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 قوي. طيب يا شباب تعالوا نشوف الاكزامبل الاخير ده. بيقول لي ان انا عندي 3 دراي سيلز 3 بطاريات. طيب مالهم؟ قال لي الاي ام اف بتاعت كل واحده فيهم 3 فولت، عايزنا نرسمهم ونوريه هايست اي ام اف lowest اي ام اف والاي ام اف تكون equal 6. طب احنا عارفين كلمه هايست اي ام اف يعني يقصد بيها ان انا هرسمهم connect them in series، يعني هيترسموا كلهم جنب بعض. طيب تعالوا نشوف بوزيتيف نيجاتيف بوزيتيف نيجاتيف بوزيتيف نيجاتيف، دول كام باتري؟ دول 3. ليه؟ عشان هو قال لي 3 كل واحده فيهم بكام؟ ب 3 فولت، يعني دي لما تكون ب 3 فولت ودي ب 3 فولت ودي ب 3 فولت يبقى الاي توتال بتاعتي بكام؟ 3 بلس 3 6 بلس 3 9. طيب لاحظنا ان الاي ام اف بتاعتي بتزيد كل ما النمبرز اوف سيل بتزيد، يبقى انا لو عايزه اطلع اعلى اي ام اف اكونكت الباتريز بتاعتي كلها ايه؟ ان سيريس. طيب تعالوا نشوف اللوست اي ام اف، اعرف عنها ان هي كده باراليل. طيب من غير ما ارسمها
ليه؟ لان انا لو حطيت التلاتة فوق بعضهم كل واحده ب 3 فولت هيطلعوا لي كام؟ هيطلعوا لي برضو 3 فولت. واخدين بالكم الفرق؟ هنا 3 فولت، هنا كام؟ 9 فولت. طب تعالوا نشوف كده اخر كيس. الاي ام اف بتاعتي بكام؟ ب 6 فولت. طب عايزين كده نشوف هما 3 باتريز وهو عايزهم ايه؟ 6 فولت. طيب هو انا دلوقتي لو رسمت واحده سيريس بوزيتيف نيجاتيف وبعد كده رحت رايحه رسمه اول واحده بكام؟ ب 3 فولت، يبقى انا كده جبت كام؟ اول 3 وهو عايز كام؟ عايز 6، يعني كده فاضل لي كام؟ 3. طيب وهم 3 سيلز هقوم ايه؟ رسمه 2 باتري فوق بعض، يعني كونكت زم ان ايه؟ ان باراليل. طيب وبعدين اهو يبقى انا كده وصلتهم ايه؟ وصلتهم باراليل. هلاقي ايه؟ هلاقي ان 3 فولت ودي ب 3 فولت ودي ب 3 فولت، اخد الاي توتال بتاعتهم، يبقى هنا الاي توتال بتاعتي ايكوال 3 فولت، وال3 فولت اللي جنبها يبقى انا كده بتكلم في الاي توتال اللي هو عايزها بكام؟ ب 6 فولت. يبقى انا بفكر في المسائل دي مسائل جميله جدا. هو دلوقتي عايز هاي سي ام اف يبقى بيتكلم على السيريس، طب بيتكلم على اللو سي ام اف يبقى بيتكلم على الباراليل، طب بيتكلم على رقم معين هو عايزه. انا عرفت ان انا كل ما اركب بطاريات فوق بعضها يبقى انا كده بطلع بقيمه واحده بس اللي هي زي دي 3 فولت، مهما ما كتر هي 3 فولت. طب بالنسبه لدي لو انا رسمت هنا 3 هيتفضى 3، طب لو حطيت البطاريتين اللي هيتفضوا فوق بعضهم هيطلعوا لي 3، يبقى 3 بلس 3 ايكوال 6 فولت. تمام يا حبايبي، انا كده خلصت الدرس بتاعنا وكده اقدر اقول لك ان العيد بتاعنا بدأ رسمي. اشوفك على خير المره الجايه، كل سنه وانت طيب، سلام.